اختي هاي طابوقات هنا، هذا شنو، فلر هذا عود؟ هذا طابوق ابوي، باعي. دكتور. طيني حلقش ابوي، لا تشيل راسك. دكتور، يأذيني، كلش يأذيني دكتور. هاي طابوقه، باعي بنتي، طابوقه حدها لهنا. طابوقه. دكتور. احكي لي شنو هاي؟ احكي لي بس بسرعة. هاي رحت لوحدة ام صالون وضربتني. ام صالون؟ اي، على اساس فيلر 6 اشهر. بس لا تجيبين اسم الصالون، بغداد لو خارج بغداد؟ لا، بغداد. اوفي، سدي الموضوع. قالت لك فيلر دائمي لو قالت لك لا. سيليكوني؟ قالت لي 6 اشهر وينتهي. شنو ايش قالت لك؟ امريكي، فرنسي، ايش قشمرتك؟ ما جابت لي اسم ما جابت لك؟ اي. حقنتك زين. هاي ام صالون شنو يعني تحقن؟ هي ام صالون تقص شعر لو تحقن فيلر؟ والله ما ادري. اكو دكتور. ناس يسوون اياها هم يعني فيلر وهاي. اي، دا يسوي بوتوكس. دا ودا يسوون يسوي كل شيء. فيلر. دا يسوون. اي. خوش، زين، صار عندك وراها ورمت لو عادي مشت ولا؟ اول 6 اشهر حلو، ماكو شيء. ماكو كل شيء. ورا 6 اشهر بدت تورم. تورم، زين. رحت لها، كانت تقول لي اخذي ابر ديكسداميت. يعني قصدك ديكادرون، كورتيزون؟ اي. ايش قد انطى؟ هي انطتك لو كتبت لك اياها بورقه لو شلون؟ لا، قالت لي اخذيها من الصيدلية اللي بصفي. زين. اكو هيك حالات عندي ضربوا ابر. كتبت لك بورقه لو هيك؟ اي، كتبت لي بورقه. يعني تكتب وصفاتها. كتبت لي اياها والله بورقه. ورحتي من الصيدلية فرحت وصرفها بالصيدليه. صرفها بالصيدليه. خوش. ثلاث مرات صرف لي اياها، ورا 3 مرات كم قال لي ابره ديكادرون ضربتي؟ والله دكتور يمكن بال20 ابره. 20 ابره مو بيش ضغط وسكر وتنخر عظم وتشقق جلد. صار بيش ورا من ضربتي الابر؟ والله كل هاي اللي تقول عليه كله صار بي، وجسمي صار بي يعني، وخفقان بقلبي صار. ليش ما رحتي طبيب وقلتي له يابا هاي شفتي هيك صارت، شوف لي چاره؟ ليش تروحين مرت اللخ عليها؟ وانا دكتور او لانه هي قالت عندي انا هاي الحالة صارت، بس بالابر تعالجت. زين، وراها صار عندك ما قامت تتعالج، مو لو تفش وتنزل شوي؟ فش، ترجع طبيعي. ورا ايش قد ترجع طبيعي؟ يعني تاخذ لها اسبوع ورا الابر، يومية ابره ابره 7 ايام. الله اكبر، اي. ورا الابره ترجع طبيعي. زين. اترك الابره ترجع تصلب. هاي صارت ايش قد على هاي المعاناة اختي؟ 8 اشهر. 8 اشهر تدفعين الثمن، وهاي المعاناة من وراء تصرف خاطئ، مهنة غير مهنتها. حلاقه مهنتها تقص شعر، تميز شعر، تصبغ شعر، مو مهنتها تحقن فيلر وبوتوكس، تضرب ابر بالوجه. اي صح. okay، بس هاي فوضى، فوضى وضعف رقابه، وصوتكم انتم الناس همين قلة وعي حقيقه. اي صحيح، هو زين. قلت. حاولتي يوم تروحين يم اطباء بعد هذا لو لا؟ اي حاولت، رحت الاطباء هواي هنا بالعراق ما قدروا لحالتي، سافرت سوريا مرتين. على ما هاي قدروا سافرت لحالتي. سوريا؟ اي. زين، ايش قالوا لك ما بسوريا؟ قدروا يسووها، قالوا المنطقة متحجرة وما نقدر. فعلا طابوقات، طابوقه هسه انت بشفتك الجو، طابوقه بشفه السفلى. ما حد قدر له. الفوق والجو. زين، ما حد قدر يسوي لا. شيء. ما حد قدر يسوي. فعلا هسه انا من يعني امسك التورم بيدي، متحجر بطريقة كانه مصبوب صبابه concrete. فحقيقة انا احاول اضربك بلازما ويلتهب بشده المفروض، ولو انا يعني حقيقة ما وعدش انه نقدر عليه هذا الموضوع، بس نحن نحاول لك والله باقصى ما نمكن. الله يسلمك دكتور. والتسهيل من ربك. الله يسلمك دكتور. انت حتى تنصحين الناس والبنات والشابات، نفخ الفيلر الشفه لازم يكون بيد طبيب مختص، ما يصير بعد صالون يحقن، تمام؟ اي صحيح. مشاكل هواية تجينا ابويا من وراء هذه الامور. صحيح دكتور. ونتمنى ايضا من وزارة الصحة ان تلتفت لهالموضوع. لازم يكون لها دور رقابي، دور على الاقل اذا مو دور رقابي، دور في توعيه الناس، برامج توعي الناس، مو؟ صحيح دكتور. تفهمهم من المسؤول عن الحقن، من المسؤول عن الحقن، يحقنوا فلان شيء، يطلبوا من الطبيب نوع الفيلر. يعني هسه انت ما تعرفين نوع الفيلر اللي ضربتيه اصلا. لا، ما اعرف. okay، يلا اختي، ان شاء الله خير.